فيزا امريكا اتوقفت للمصريين. ده الخبر اللي منتشر بقاله فتره كده، وكل الناس عماله تكتب تقول لك خلاص امريكا والمصريين ما بقوا في الليسته اللي هي هتتمنع من دخول امريكا زي بلاد تانية وحاجات كده. يا جماعه هو حاجه كانت مكتوبه على تويتر او اللي هو الموقع اللي اسمه اكس، ومش حاجه رسميه لسه. وغير كده اصلا ان الفيز اللي ليها علاقه بالسياحه او الفيز اللي ليها علاقه مثلا بعمل مؤقت زي ان انت رايح مؤتمر، زي ان انت رايح تعمل حاجه وراجع او حاجات بالشكل ده، الفيزا لسه مستمره، المواعيد لسه موجوده، المقابلات لسه بتتعمل في القنصليات. ايه بس بقى الفيز اللي هيتنظر فيها اللي هم بيقولوا ليها علاقه بان هم هيستقروا في امريكا، يعني هيستقروا في امريكا، هيقعدوا في امريكا وبعد كده ممكن يبقوا امريكيين، زائد ان هم ممكن ياخدوا المساعدات الامريكيه جوه امريكا، ودي صعبه جدا بقى او مش صعبه، دي الشغل الشاغل اللي امريكا عماله تفكر فيه دلوقتي، اللي هو الناس اللي عماله تاخد مساعدات من غير ما تكون هي مثلا مستحقه او ان هي مثلا بتبقى عبء على الخزانه بتاعت الدوله. فيبدا بقى يتبص بقى في الفيز اللي هي مثلا الناس اللي هتقعد في فتره طويله، ومن ضمن الدول دي قال لك مصر. لكن حضرتك معاك فيزا امريكا شغاله، لكن هتروح تجدد الفيزا شغاله، لكن هتروح مثلا فيزا سياحه شغاله، هتروح مؤتمر شغاله، هتروح مش عارف تعمل غرض مؤقت وترجع شغال. وعايز اقول لكم حاجه صحيح، من اكبر الجاليات اللي هي بتاخد مساعدات في امريكا او لما هم بيكونوا هناك عايشين ما بيبينوش مثلا مرتباتهم او حاجه كده، ممكن تكون المصريين. فلو الكتاب بيبان من عنوانه، الخبر ما تاخدوش من عنوانه، اقرا الخبر بالتفصيل.